السلام عليكم ومرحبا بكم في قناه تفوق بامتياز. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نكملوا الريزومي ديال ليسان ديال لا بييس دو تياتر اونتيغون دو جون انوي. وصلنا دابا لا سين نيميرو 4. هاد لا سين هادي اللي كاينه ما بين اونتيغون وما بين الاخت ديالها اسمان. ديجا شرحت لكم لي زوطخ سين اللي قبل ودرنا لهم الريزومي وحتى هما درنا لهم كونترول دي ليكتور في نفس لا فيديو. بالنسبه للناس اللي بغات غير لي كيسيون و لي ريبونس تاع لا سين دخلوا لاشين غادي تلقاو لي سين كاملين عندهم لي كيسيون و لي ريبونس ديالهم دايرهم العام اللي فات، يعني راه كلشي واجد في لاشين. نبداو على بركه الله التلخيص ديال المشهد الرابع تاع المسرحيه ديالنا. Ismène essaye de convaincre sa sœur de ne pas aller enterrer son frère Polynice. Ismène يعني كتحاول تقنع الاخت ديالها اللي هي اونتيغون باش ما تمشيش تدفن بولينيس. علاش؟ car il est possible que leur oncle le roi Crayon la tue، حيت احتمال كبير ان الخال ديالهم الملك اللي هو كرايون غادي يقتلهم وغادي يقتل اي واحد حاول يدفن الجثه ديال بولينيس كيف كان قال في ذاك القرار ديالو. مي اونتيغون روجيت سولا، وني اونتيغون يعني راه فدات هاد الهضره كامله وهاد البلابلا كامله اللي كتقول ليها اختها. car elle voit que c'est le devoir d'un homme d'enterrer un autre, surtout si c'est son frère. حيت هاد أونتيغون كيبان ليها بأنه واجب على إنسان أنه يدفن إنسان واحد آخر، surtout si c'est son frère، خصوصا إلا كان أخ ديالو، يعني هو هذاك اللي مليوح في الجردة راه خوها، يعني من الواجب ديالها أنها تدفنو. ولا نقاش في هذا الموضوع مع أونتيغون، وتا واحد ما غيقدر يقنع أونتيغون أنها تراجع على القرار ديالها، على البروجي ديالها اللي هو لونتيرمون دو كادافر دو بولينيس. أونتيغون غتبقى متشبته بهذا القرار هذا، واونتيغون راه ديجا حاولت تدفن خوها المره الاولى الوب مع الفجر، مع بالضبط 4 دو ماتان avec une petite pelle de son frère بولينيس، بديك الباله الصغيره ديال خوها بولينيس. اسمان عاد راسها يلاه جايه تقنعها باش ما ديرش داكشي، هي راه حاولات المره الاولى ولكن ما كملاتش المهمه ديال الدفن، حيت لي غارد حسوا ان شي واحد كاين حدا الجثه ديال بولينيس وهي تهرب. هي فاش دخلات للقصر وبدات عندنا المسرحيه وبدا عندنا اول ديالوج ما بين اونتيغون والمربيه ديالها لا نوريس اللي حصلاتها. ندوزو دابا باش نشوفوا الكونترول دي ليكتور ديال هذا المشهد الرابع. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناه. أول سؤال عندنا quel sentiment إسمان éprouve-t-elle pour son frère؟ أشنا هو الإحساس اللي عند إسمان على الأخ ديالها تجاه الأخ ديالها اللي هو بولينيس اللي ميت ومليوح في الجردة تما. لا بيتيي الشفقة، قالت لها شوفي حتى أنا راني كنشفق على خويا، وحتى أنا راه بقى فيا خويا اللي مليوح في الجردة، ولكني راه ما خصناش نديرو هاد الشي هذا. Quel est le premier argument d'Ismène pour montrer à sa sœur qu'elle ne peut pas accomplir la tâche؟ اشنا هي اول حجه عطات اسمان باش تبين لختها اونتيغون بلا ما نقدروش، قالت لها نكملوا هاد المهمه ديال الدفن ديال بولينيس. كرايون لي فوري مورير، قالت لها كرايون راه غادي يقتلنا لا ساق الخبار وعرفنا حنا اللي باغيين ندفنوا الجثه ديال بولينيس. Quel est le principal sujet de conversation des deux sœurs؟ شنو هو الموضوع الاساسي ديال الحوار ديال هاد الخوت بجوج اللي هما اونتيغون واسمان؟ لونتيرمون دو بولينيس، الدفن ديال بولينيس. Sur quoi se base Ismène pour montrer qu'elle est plus réfléchie et qu'elle pondérée qu'Antigone؟ شنو هو الاساس اللي اسمان بدات كتبني عليه داكشي اللي كتقول اونتيغون باش تبان انها كتفكر وواعيه اكثر من اونتيغون؟ ليني قالت لها شوفي انا الكبيره وانا كنفكر احسن منك وانا كنوزن احسن منك وانتي ما كتخدميش العقل ديالك وبزاف ديال الحوايج. لي لارغيومون ديسمان كي فوندي سور لوتوريتي فاميليال. اسمان في لو ديالوج كامل مع اونتيغون كتقدم ليها في حجج باش تقنعها ما ديرش داكشي اللي في راسها، وعطاتها حجج من عده انواع. في هذا السؤال قالك شنو هي الحجه اللي عطات اسمان اونتيغون وتبازات فيها على السلطه الاسريه، يعني فكراتها بالاسره. elle comprend son oncle، قالت لها شوفي انا كنفهم خالنا، انت خاصك تفهمي شويه وتفهمي داك القرار اللي دار انه منع بولينيس ما يتدفن ليها. حاولي تفهمي شويه الخال ديالنا باش ما ديريش شي حاجه اللي غادي تخرج عليك وعلى هاد العائله هادي.
Quel est l'argument d'Ismène qui est fondé sur l'autorité politique؟ عطاتها واحد الحجة واحدة أخرى اللي تبازات فيها إسمène على السلطة السياسية. Crayon est le roi, il faut qu'il donne l'exemple. Crayon est le roi. Crayon هو الملك, il faut qu'il donne l'exemple وباغي يعطي عبرة. يعني Crayon مادام خلى بولينيس تما راه بغى يعطي عبرة الناس ديال تيب أن هذا راه من العائلة الملكية واخا هكاك راه تعاقب وبقى في الخلا وما تدفنش حيت على الحرب على الأخ ديالو واخا هو من العائلة الملكية ما سمحناش ليه. يعني قالت ليه حاولي تثبتي شوية وتراجعي على القرار ديالك. Dans quelle intention Ismène présente-t-elle ses arguments à Antigone؟ اشنا هو الهدف ديال إسمène أنها تبقى تقدم بزاف تاع الحجج لأنتيغون. Convaincre Antigone de ne pas enterrer Polynice، أنها تقنع أنتيغون باش ما تمشيش تدفن بولينيس أو بالأحرى ما تعاودش تمشي للمرة الثانية باش تدفن الجثة ديال بولينيس. Quel souvenir Antigone évoque-t-elle au début pour éviter d'aborder le vrai sujet avec sa sœur؟ اشنا هما الذكريات اللي دوات عليهم أنتيغون في الاول وبدات كتفكر فيهم إسمène باش انها يعني تفادى انها تدوي على الموضوع الحقيقي اللي باغا تدوي معاه إسمène فيه اللي هو لونتيرمون دو بولينيس. لي سوفونير دو سون انفونس، يعني بدات كتذكر إسمène قالت لها عقلتي ملي كنتي صغيره كنت كنلعب لك بشعرك كنت كنوسخ لك هذيك كنت كنتفك كنت كندير. المهم بدات كتفكرها في الذكريات باش ان إسمène ما تلقاش فرصه وتبدا تدوي مع أنتيغون على الموضوع ديال الدفن ديال خوهم اللي هو بولينيس. Le nom Crayon n'est jamais prononcé par les deux sœurs. في الحوار ما بين أنتيغون وما بين الأخت ديال إسمène ما غاديش تلقاو نهائيا مكتوبة Crayon. Relevez les 4 mots qui renvoient à Crayon. ولكن غادي نلقاو 4 ديال الكلمات اللي كيعودوا على هاد Crayon. كاينه إيل وكاينه لوي وكاينه أونكل وكاينه غوا. هادو ب4 كيعودوا على الشخصية ديال Crayon. Quel est l'argument d'Ismène qui est fondé sur la force؟ إسمène عاود عطات تاني حجة لأنتيغون وتبازات فيها على القوة. Crayon est plus fort، قالت له شوفي الخال ديالنا راه هو قوي، يعني قوي بالمكانة اللي هو فيها بالسلطة اللي عنده. Quel est le devoir des deux sœurs selon Antigone؟ أنتيغون قالت لإسمène بالله حنا خواتات بجوج وعندنا واجب واحد. اشنا هو هذا الواجب على حساب أنتيغون؟ الي انتيغي لور فخير بولينيس، انهم يمشيو بجوجات باش يدفنوا الجثه ديال بولينيس. انكم تكونوا استفدتوا من هذا الريزومي ومن هذا الكونترول دو ليكتور. بغيتو لي كيسيون او لي ريبونس تاع هاد لاسين تاني دخلوا البلاي ليست اللي خاصه بالاسئله ديال أنتيغون وسيروا لاسين اللي عجبتكم وخدموا لي كيسيون ديالها. الى اللقاء الى فيديو مقبل ان شاء الله والى معلومه جديده. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.